السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله معانا وصفة حلوة قوي من وصفات أنا. وصفتنا النهاردة مهمة جدا جدا للأطفال وكمان للكبار. يهمني جدا ان انت تعملي لايك للفيديو لانك هتفيدي أطفال كتير بيعانوا من حساسية الصدر والكحة، ودايما تلاقيهم طول فصل الشتاء بيتعبوا من التهابات الزور، وكمان الأدوية في أوقات كتير بتسبب ألم في البطن. عايزة أقولك إن القرنفل ده ممتاز جدا جدا للأطفال، وزي ما قلنا للكبار. بجيب القرنفل من عند العطار عادي، وهو رخيص جدا جدا، يعني بجنيهات تقدري تجيبي كمية حلوة تقعد معاكي طول فصل الشتاء. طبعا زي ما انت شايفة كده بتحطي من 5 ل7 حبات من المسمار في كوباية تكون صغيرة كده، وتجيبي مية مغلية وكأنك هتعملي شاي كشري بالظبط. طبعا المفروض ان احنا بننقعه ليلة كاملة وبنشرب منه تاني يوم، بس لو انتي مستعجلة خليه ساعتين، وبعد ساعتين ان شاء الله باذن الله هقولك احنا هنعمل ايه. اهم حاجة ان احنا نحط غطا على الكوباية عشان الزيوت العطرية الموجودة في القرنفل نستفيد بيها برضو في المشروب بتاعنا. وعايزة اقولك ان هيعجب ولادنا جدا جدا، وكمان هيعجبك انتي جدا ما شاء الله. بعد ساعتين ارجعلك عشان نشوف هنعمل ايه. دلوقتي كده يا حبايبي انا رجعت بعد ساعتين، والمفروض ان انا اقلب المشروب بتاعي وبعد كده اصفيه عشان اضيف عليه العسل الابيض. عايزه اقولك انه ده افضل للاطفال من الدواء. انا عندي الولاد لما بخش في سكة الدواء مش بيتشرب، وكمان في اوقات كتير بنتي تقعد ترجع من الدواء. بصراحة النتيجة ممتازة ومبهرة مع مشروب القرنفل، وهم خلاص عندي الولاد اتعودوا عليه. بحط لهم عليه العسل الابيض اول ما بلاقيهم بيكحوا، خصوصا ان هم بيعانوا من حساسية الصدر. وطبعا كلنا عارفين ان الحساسية بتيجي في اوقات السقعة، بتبص تلاقي الاطفال طول الشتاء بتكح دايما من الحساسية، ما بيتحملوش خالص. وطبعا ولادنا بتروح المدرسة وبيجوا ما ينفعش ان احنا نغيبهم والكلام ده. بروح عامله المشروب ده بصراحه اول ما بلاقي الدنيا بتتغير معاهم، حتى لو بنتي دافيه. يعني انا دلوقتي بنتي بتكح كحه خفيفه بس دافيه، وهتشوفي بعينك عينيها باين عليها ان هي تعبانه ومجهده. بصراحة بعمل المشروب دوت، الكوباية ديت أو الفنجان دوت بقسمه على ولادي الصغيرين الاتنين. بعمل الموضوع ده مرة كل يوم، لأن أنا بقسم الكمية بيشربوها مرة واحدة. لكن لو انت عندك أطفال صغيرين مش هيقدروا يشربوا الكمية كلها، تقدري بالسرنجة حسب جرعة الدواء اللي بياخدوها تقدري تديها. يعني لو جرعة الدواء بتبقى 3 سنتي، أسحب من المشروب ده 3 سنتي بالسرنجة، وأدي ابني أو بنتي من مرتين ل3 في اليوم. عايزة أقولك إنه أحلى بكتير من الأدوية. جربي وهتدعيلي، والنتيجة عايزة أقولك بتبان من بعد أول يوم. انا بالنسبه لي بصراحه من ساعه ما جربت الوصفه ديت من اكتر من سنتين، وانا الموضوع بالنسبه لي موضوع الكحه وحساسيه الصدر دوت، عايزه اقولك ان هو يعني بصي السحر، ما شاء الله سحر جدا جدا. والوصفه دي كنت اخدتها من اخت مغربيه كانت قدمتها، وبصراحه من ساعتها وانا ما بطلتهاش، وبجد جزاها الله كل خير على الوصفه ديت. دلوقتي ملك هتشرب معاكم الكميه بتاعتها، بصي بتشربها بكل حب، وده بالنسبة لها أفضل من الدواء وأفضل من الحقن والكلام دوت. أتمنى تكون وصفتنا النهاردة عجبتكم ونالت إعجابكم، ولو نسيتي تعملي اللايك يا ريت